ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر
فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.